شنو كديري اختي؟ شنو اختي شنو كندير؟ كديري لي الدواء هذا النهار ما غادي نقول لكم لا السلام عليكم ولا كي دايرين لاباس ولا فيديو جديد ولا فيديو قديم. هذا النهار غادي نوريكم واحد الوصفه، غادي ندخل لها ديريكت مباشره. غنوريكم واحد الوصفه اللي عنده شي مريض في الدار يدير هذا الريح، هذا الريح اللي راه دابا خارج يديرها لولادو. هذا السكينجبير، السكينجبير عرق، وهذه الحامضه. هاكاك غادي نقبطوا السكينجبير وغادي نحكوه، غادي نقيوه بعدا هكا زيت نقى كامل، حيت هذا وراه قليل عاد. واش كيصلح هاد انا غنوريكم واحد الوصفه زوينه لهاد الريح، لهاد الكحه هادي. انا بعدا درتها لولادي اللي كان عاد تبدا، كاين اللي درتها له ماشي كاين اللي تبدا ولا. المهم هما الروح جاهم هاد الكحه وهاد الريح هذا، ما عرفناش واش كورونا، ما عرفنا شنو هي. جاهم متابعين شي مرشد، واحد كيطيح ليا النهار واحد يطيح لا غدا ولا. هاد الوصفه هادي درتها انا، درتها لهم. كاين اللي درتها له غير مره واحده وكاين اللي درتها له جوج المرات. كتقبطوا الحامضه، الحامض كتعصروها، حامضه لواحد فاتك. هانتوما كطحني كتحكيها مزيان، كتعصريها ماشي كتحكيها. كديري حامضه لواحد. حامضه كاين عندي هنايا في الدار، كاين اللي درت له جوج مرات، درتها له جوج مرات، وكاين اللي درتها له غير مره واحده وبراو عليها، وكاين اللي درتها له جوج مرات ثلاثه المرات. دابا هي هاد الكاس هذا راه كتوجدوا ليا انا، حيت انا في واحد الكحه بشكل واحد الكحه هي واعره، عندك الكحه ديال جاتك واعره. هذا درتو لها البارح وانا غنديرو لها النهار. صبحت طايبه، صبحت مزيانه. داكشي 10 اللي كنعاودها لها هاد النهارات. درتها لي البارح. كتشدو داك السكينجبير كتحكوه. درتها لي البارح صراحه، كان الحلق ديالي واكل الدق. ومنين شربت هاد الكاس هذا والله العظيم الا بحال داك الكحه طابت لي، مابقاش بدات بكم تكثروا السكينجبير، غير كثروا. هذا زايد عندي بركه عليا، غير هذا هو بزاف. فهمت شتي شحال هنايا؟ ها كتزيدوا معاه شويه ديال الماء، غسلوه هذيك كاع يهبط داك التخت ديال الحامض كامل يهبط. كنزيدوا معاها الماء، كديروا داك الحامض اللي حكيتو. ماشي الحامض هذاك السكينجبير وسبحان اللي ما يسهر. هذاك الحامض شويه ديال الماء وسكينجبير. وما داز بكم اللي عنده العسل البلديه يدير العسل البلديه، واللي ما عندوش العسل البلديه ديال السكر، وهي كيجي معها العسل البلديه اللي كتجي معها. هانتوما شوفوا، ما عندناش العسل. شتي كي دايره. من بعد غنوريكم شنو غادي ندير معها. غادي نزيد لها دابا نديرها في الكاسرونه، ديريها سخون. نديرها سخون. ايوا عصرنا داك الحامض ودرنا هنايا كامل حتى طيب مزيان. عاد داك الساعات نتوما معايا غادي نوريكم. نديرو هي طاب، كديريها سخون. غادي نرفع الكاسرونه هادي، انا ما غاديش تبقى ليها البوطه. خليها تسخن مزيان تبقى كتغلي، ونوريكم شنو نزيد لها. نزيد لك الحساسيه مع البرد مع هاد الترويحه هادي، وكنت عندك الكحه ديالك واعره قليل. شنو كندير انا؟ كتخرجي من الدار ما كتغطيش فمك وجهك مع الصباح. كتخرجي مع الصباح بكري، راه 6 ديال الصباح المعيش كتخرجي، ما كتكونيش مغطيه وجهك من البرد. او لا ملي كتكوني في الخدمه سخونه وكتخرجي ديك الساعه ديال الاخر. كنخرج من الدار ما كنشربش الماء. ما كتشربيش الماء. انا شحال من مره كنقول لك ملي تبغي تخرجي مع الصباح كنقول لك شربي 3 جرمات نتاع الماء ولوي الشاش على وجهك. راه كيكون الجو بارد برا وكيكون
ولا منين تخرجي من الخدمه عاوتاني عاود خرجي، عاود قبل ما تخرجي لوي الشاش على فمك حتى تجلسي برا هكا مع البنات، انت جالسه وشويش كتنفسي كتستقلمي مع داك الهواء، عاد داك الساعه تنحيدي داك الاخر على فمك ولا ديري الكمامه. ها هي غادي ندير دابا سميتو. شنو غديري؟ ندير واحد المعلقه تاع السكر. انا ما عنديش العسل ان شاء الله غادي ندبر عليها باش ماما بغات تكون عسل بلديه وحنا السيترون ونخبعوه على خيطات هاد الوصفه هادي. فهمتي كديري معاها هنايا السكر حيت راه فيها الحامض والسكينجبير ضروري خصها الحلاوه، خصها شويه تاع الحلاوه حيت حاره. واه كتوجد ودرتي سكينجبير بزاف. هو السكينجبير بقيتي كتكح تحكي السكينجبير مزيان بعدا. نخليوها هكا نعينوا لها حتى تبقى تغلي، حتى توصل لبلاصه الغليان، حتى تبقى كتغلي هكا مزيان، ما تحيديهاش فوق البوطه وهي كتشرب سخونه، ما كتشربش بارده عاوتاني. دابا عرفتي شنو بغيت ندير؟ بغيت نهضر مع سمير يجيب لي هذاك يصور لي البلاكار ديال ماما. كتصوري؟ باغيه نصاوب هاد الكوزينه بدلها الديكور قبل ما يجي رمضان صافي. ومالك كتدخليها بالغوات؟ ما عليكش وقال لك با ما عليكش. هاهي طالعه الغليه مع الطرف، شتي كتبان كتغلي. الا هداها الله تبان. ما بقى خد لي فات يوريها لنا التصوير زوين. صافي دابا كتغلي ياك. كتغلي حتى سميتو عينك تشوفي طالعه عليها الغلي. خصها تغلي يعني فهمتي، خصها تغلي باش داك السكينجبير يطلق وهي خصها كتشرب سخونه. وانا قلت لك انا في الدار عندي هنايا والله الا قلت لكم عندي هنا في الدار كاين اللي درتها له مره وحده وبرا اللي فيها الكحه هذه مجهده، درتها له 2 مرات. هي ديال البارح درتها للعواطف، وهذا النهار راني عاوتاني غادي نعاودها له. لا درتها لي البارح لقيت عليها شويه. مصطفى داك النهار درت له غير مره وحده عرفتي، ولا برا خرج درتها له مره وحده ما رجعش عاود. والله الا مره وحده عرفتي السيد كيموت لا غدا ليه ما مشى للخدمه عادي بحال عمروش بدات السخانه. ورجع من الخدمه شنو قال لي؟ قال لهم انا بغيتي نعرف شنو داكشي اللي عطيتيني البارح كنشربو شنو هو هذا. بدات كضحك عليه. قالت له هذاك راه الحامض وشنو كاين قال له والله الا شربته وكنقول شنو هو هذا العجب اللي جايبه لهم ما نشربو. كيشربوا ما عرفوش شنو هو، هي كيشرب المهم عرفوا. لا عرقوا عرق ويا عيني. ومنين نشربوا صافي شد داك الكاس ونشربوا على الله وتغطاو النعاس وهو عرق عرفتي ولا مسرسط بالعروقات يعني عرق ديال بصح. هادي غير يديرو هادي كتصلح لهاد النزله هادي اللي راها نازله دابا. شتي دابا كطبخ، شتي كتغليه هانتي شتي الغلي هانتي غير طلع مع هاد الغليه هادي عاينوا داك دقيقه ولا 2 دقائق كاع فوق العافيه صافي وطفيو عليها. حيد نجيبو الكاس ونجيبو الصفايه. خصني نشري داك الصفايه الصغيره ما عنديش. قد هكا اللي درت لك البارح والله الا هكا. دابا غادي نصفيوها. كيبقى السكينجبير وكسميتو فوق. كتصفيها ضروري كتصفيها مع هاد فيها العظام باش كتشربيها عادي ما كتبقاش بالك مع التخت نتاع السكينجبير والتخت ديال الحامض حبه الحامض ولا كتشربي عادي داك الزريعه ديال الحامض. دابا كترديها في الكاس كيبقى لها وكتديها وترديها. وكتشربيها بالصحه والراحه.
بالصحه والراحه وبالشفاء ان شاء الله. خاصها شويه ديال الحلاوه، ولكن نتوما ما غاديش نزيد لها الحلاوه بركات. اللي عنده العسل هي كتصلح لها العسل البلديه. انا ان شاء الله فوقاش ما هوت البلاد غادي نموت في العسل البلديه، وغادي نجيبها شي نسيترو هكا شدي. هذا هو المشروب ديالنا، وديروه ثقوا فيا وحق الله العظيم. هاد النزله هذه اللي راها نازله دابا قلت لك الا بقى بطله. انا قلت لك عندي في الدار مرضولي، كاين اللي درتها له مره واحده وكاين اللي درتها له جوج مرات، والحمد لله اللهم لك الحمد كلشي دازته. وثقوا فيا، هذا هو المشروب ديال هاد النزله. ما تشربوا دواء الفرماسيان، ما تمشيو لا لهيه ولا لهيه. والى اللقاء، الى الفيديو القادم ان شاء الله. ولا أروع ياكي ولا اروح. عصير منه دواء مزيان.